سلام زينات. Alors اليوم جبت لكم وصفه تاع les sandwichs يكونوا بزاف خفاف وتمتم يوجدوا. Alors الوصفة تاعنا نسحقوا كاس ونص تاع حليب دافي، مغرف كبيرة تاع خميره ماشي معموره مليح، ومغرف كبيرة تاع سكر، وربع كاس تاع الزيت. Alors هاد الوصفة تاع les sandwichs تمتمي يوجدوا هكذا تاع week-end ولا هكذا لاطفالكم يدوهم معاهم للمسيد. Alors après نزيدو عليها شوية فرينه، نبداو نطموها بالفرينه حتى نحصلوا على عجينه تكون طرية، بلا ما نساو الملح bien sûr. Voilà هاوليك القوام اللي نحصلوا عليه، نحصلوا على عجينه تكون طرية وتتلاصق شوية، نخلوها تريح au même temps راهي تخمر شوية، يعني ما نخلوهاش تخمر مليح. Après نروحو نديرو الحشو تاعنا، نسحقوا بصله تكون صغيرة ولا متوسط الحجم، ça dépend la quantité اللي حديروها تاع العجينة. نقطعوها هكذا des petits morceaux، نقلوها بشوية ملح وشوية فلفل وشوية كركم، نسيت ما صورتهولكمش. Après زدت عليه كمية هكذايا تاع poulet haché، وزدت عليه كمية تاع المعدنوس، وطيبت كلش على جي حتى يطيب الدجاج تاعكم وينشف bien sûr. Alors بعد ما تريح العجينة تاعكم نقسموها هكذا des boules وغطوها. Voilà ومن بعد كانت الحشو تاعنا هاوليك لي طاب. نسحقو ثاني فريت اللي كنت قيتها ثاني، وسحقيت ثاني الفرماج وطوماطيش ومايونيز. يعني مايونيز اذا كانت عندكم تاع القرعة c'est خير، je préfère، يعني خير ملي تكون عندكم هكذا تاع الباطا. Après نبداو نحلو الكويرات تاعنا، والطاجين bien sûr يكون سخون، ومن بعد نحلوها رقيق كيما نديرو العجينة تاع الطاكوس. Voilà après نخلوه يطيب نص طياب من تحت ونقلبوها ونديرو الحشو تاعنا وهو au même temps راهو يطيب. وشنو الطاجين تاعكم يكون ناقص، ما يكونش زايد في النار. ونبداو نعمرو هادوك les sandwichs تاعنا. Alors كطبقه اولى درت واسمو الفرماج طري، après زدت عليه فريت، زدت عليه الدجاج، طوماطيش والمايونيز، ومن بعد تغلقوها عادي. Voilà كيما راكم تشوفوا في la vidéo. Après تبداو تحمروا فيهم بلاقل بلاقل حتى يحمروا لكم. تقدروا ما نديروا لهم تدهنوهم من الفوق بشوية زبدة هكذا بال pinceau، وراكم تحمروا فيهم، تعطيكم ثاني تحميره شابه وقرمشه ثاني مليحة، ويتكلوا سخونين en plus. هاي ليك كيفاش نتحصلوا عليها، يجوا بزاف هايلين، ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. Voilà و après كملت الكمية المتبقية كامل تاع les sandwichs. Bon انا ما درتش بزاف كمية كبيرة، يعني درت شوية، قسمت العجينة على زوج. Voilà voilà بعد ما طابو كامل ها هي كيفاش يجوكم، يجوا بزاف هايلين. تقدروا ما تزيدوا لهم fromage râpé، تقدروا تزيدوا لهم يعني واش حبيتوا الحشو نتوما تتحكموا فيه. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم.